السلام عليكم. معكم فيصل بن طرطو، استاذ ماده ديال التربيه البدنيه. كما سبق لي في الفيديو اللي قبل من هادو، شرط ان خدمنا الاحماء اللي هو كومبلي، عاود درنا لو رونفورسمون ميسكولار، درنا لا بارتي ديال لي زابدومين، عاود درنا لا بارتي ديال لو طرون الفوق، خدمنا فيه لي بيسيبس ديالنا، لي تريسيبس، لو دورسو ديالنا، الكرش ديالنا، شويه ديال الرجلين. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله غادي نبريزونطي لكم واحد كيلكو موفمون اللي غادي نرونفورسيو فيه لا بارتي انفيريور اللي هي نقصدو بها لي كويس، او بالضبط غنبقاو نخدمو لي كوادريسيبس ديالنا، لي زيسكيو جونبيي، لي زادكتور ديالنا، وفي الاخر غنساليو ان شاء الله باذن الله بلي مولي ديالنا وواحد التحدي بسيط ان شاء الله. ونتمنى باذن الله هذا الفيديو يروق لكم وتابعونا في هاد لي فيديو حتى نخرجوا من الحجر الصحي بصحه جيده. Pour ce faire, on a besoin de deux choses. هذه ديال فيلم اليمونتير، هذه اوليو انك تلوحها، هذه ممكن نخدموا بها هاد الحركات. ومحتاج هاد العصا ديال الكراطه. اتونسيون الوالدات، الا هرستي لها العصا ديال الكراطه تهرسها لك، اذا حاولوا تخدموا بهم بعنايه. دونك في المره الاولى غادي نخلي هاد العصا ديال الكراطه هي لو ديرني، دونك غنخدم بهذه. علاش غنخدموا بهذه؟ هي باش ناميليوري لا بوزيسيون ديالنا. دونك le premier événement mouvement اللي غنديرو ان شاء الله باذن الله هو لو سكوات. كنحاول نفتح رجلي شويه، كنشد هاد سميتها ديال لو فيلم اليمونتير، كنحاول نهبط. اي جو كونت انا بحال دابا جو في اسيي دو فير دي ريبيتيسيون، وانتوما تحاولوا تبداو دي ريبيتيسيون نتوما طالعين بروغريسيفمون. اوكي يلا الونسي. 1 2 ديما لو بوس ديالنا تبقى واقف الفوق. 3 4 5 كنحاول نهبط ورجلي كيديروا زاويه قائمه بارابور رجلي الاخرى تحت عليا. 7 8 9 10. دابا هاد الموفمون ديال السكوات وفيغ ا ميزور كما تنقول ديما لا ريكوبيراسيون. كنحاول نرتاح، جو ريسبير. دابا غندوزو لو دوزيام موفمون اللي هو لا فونت. هاد لا فونت غنخدمو مره ادغوات مره لاغوش. دونك هنا كنحاولو نحطو الرجل اليسريه هنا، الرجل اليمنيه على سميتو لي بي فوق ولو بيس ديالي فوق. كنحاول نهبط 1 2 هنا كنخدمو لي كوادريسيبس ديالنا. 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Je change. Nous la position. Non, droit, droite. Je laisse aller derrière le point de pied. Comme ça. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. كنرجع شويه ليا. هاد لا فونت ممكن مثلا يصير اللي بغا يرفع لو دوغري دو ديفيكولتي، كنحاول الرجل اللورانيه نحطها فوق لا شاز ولا فوق السداري الى اخره، باش كنزيدو نشارجيو هذاك لو ميسكل سوليسيتي اللي هما لي كوادريسيبس. كنرتاح بيان سور، متنساوش الفوطه ديالنا. نشربو شويه دو طون زون طون، تنشربو ديما نشرب وانا جالس. جيساي دو ريكوبيري. متنساوش بان لي كويس ديالنا كيبغيو شويه ديال الصبر، لانهم الخدمه ديالهم شويه قاصحه، ولكن راه هما لا بارتي اللي كتهز لو كور ديالنا. دونك حتى كون ما خدمناهم مزيان كون ما كنقدو نديرو بزاف ديال لي موفمون في حياتنا فاسيلمون. ندوزو للتروازيام موفمون. هذا التروازيام موفمون on a besoin حيط. الحيط كنحاول كتسمى موفمون لا شاز. نفتح رجلي ونجيب زاويه قائمه ديما نزلها. كنحاول نحسب بلاتي بسيطه. لا اي جو كون كل واحد كيحاول يريزيستي. باغ اكزومبل انا
انا جو بو ريزيستي مثلا 20 سكوند دابا، نتوما تقدروا تبداو 20 سكوند نتوما طالعين. كما كتلاحظوا لي كوادريسيبس ديالنا غتخدموا مزيان حساب. حاولوا تخدموا فشي بلاصه اللي ما تزلقش. باغ اكزومبل انا ندير هاد لو تابيك يقدر يزلقني، دونك خدموا شي حاجه ما تزلقكمش. وكنوض دونك 3 موفمون غتحسوا بان لي ميسكل ديال الكوادريسيبس ديالنا كيتشدوا بيان سور. نرتاح. دابا خدمنا لا بارتي القدام اللي هما لي كوادريسيبس. دابا غادي نحاولوا نخدموا لي زيسكيو جونبي ديالنا و لي زادكتور. دونك غنبدا بلي زادكتور، هما سون دي بتي ميسكل ما كيحتاجوش تقل بزاف، ما كيحتاجش خدمه بزاف، يقدروا يتقاسوا لنا الموفمون ديالنا ما نقدروش نديروه. دونك هنا الحطه دي مابقاش عندي فيها غرض، تحرجي مزيان، نحاول هنا نبومبي كنطلعش بزاف، كطلعي كنطلعي شويه ونعاود نرجع. 2 3 4 5 6 7 8. ديما لو بوست ديالنا الفوق. 9 قدام 10 et 11. هنا كنقيسو لي زادكتور ديالنا. نطلع بشويه هاديه. J'essaie de récupérer. نرتاحو. دابا غنحاولو نخدمو لا بارتي لورانيه هي لي زيسكيو جونبي. بور سو فار كنحاولو ندوزو التكا. هنا كون ما قربت نطلع لو باسان ديالي جو ريزيستي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. باش نرونفورسي مزيان ديك لابارتي كنحاول نهز رجل وحده. 1 2 ديما الفوق. 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Je change نفس البوزيسيون. كنطلع تلقاو لي زادكتور ديالنا كيتخدموا مزيان. 3 4 5 6 7 8 9 et 10. كنرجع بلاصتي. إلا بغيت نزيد يعني ندخل الميسكل في الستريس نقدر نزيد شي حاجه فوق شي التير ولا شي ديسك ولا شي حاجه ثقيله ونزيد نخدم بها. دابا حنا هاد لي موفمون 5 ديال موفمون بور رونفورسي هاد لابارتي. دونك دابا غادي نخدمو ان 6 موفمون من بعد غنلونسيكم واحد لو ديفي. طوب. دونك دابا نخدمو لي مولي ديالنا. كما كتعرفوا المولي عندهم جوج ديال لي ميسكل، كاين لو جومون انترن لو جومون اكسترن. دونك غنخدمهم كاين 3 تيب دو طرافاي. دونك هنا غنخدمهم بجوج مع الحيط. نطلع فوق داري وصلها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. باش نخدم لو جومون انترن كنحاول نلاقي les talons ديالي وكنطلع على لي بوين دو بي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. نرجع بلاصتي. عاوتاني بغيت نخدم لي جيمو اكسترن كنلاقي لي بوينت وكنطلع بلي طالون. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. هنا بالنسبه لي موري باغ اكزومبل اللي كان عند خوك في الدار ولا الوالد ماشي واحد مازال صغير ممكن تخدم به هاد لا ميثود. نحاول نقيس هنا رجلي ويطلع لك فوق الباسان ديالك وكتحاول تطلع به. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. بعد ما خدمنا لي جامب ديالنا
كاملين الكوادريسيبس ليسكيو جونفيي لي زادكتور ديالنا ولي مولي ديالنا. انا كنحاول نلونسيكم واحد التحدي ممكن ديروه في ديوركم كاملين. وغنبداو خصنا هو العصا ديال الكراطه. انا نعطيكم عصا الكراطه هنا. كنحاولوا نفتحوا رجلينا مزيان، نحاول هذه خصها تستابيليزا عندي زينه. اجا كنت كنحاول نريزيستي مثلا نديرو شكل تحدي بيناتنا كفاني شكون اللي غيريزيستي بزاف وما طيحش العصا. دابا غندير غير نيسي جو في ريزيستي ان بو. هذا كنخدمو فيه لي كويس ديالنا و ميم طون لا ريزيستانس كيما لاحظتوا دابا. هذا اون فوا يعني تعياو سوي سيغ سيغتان غادي يطلع شويه غادي يطيح كدا. وهذا التحدي هو التحدي اللي ممكن ديروا بيناتكم، ونتمنى ان شاء الله باذن الله هاد لا فيديو بروق ليكم، وان شاء الله كنضرب لكم دوطخ فيديو pour renforcer la musculature ديالنا. والوبجيكتيف هو لونتروتيان دو لا سونتي في هذا الحجر الصحي. تحيه للجميع وصحه جيده باذن الله في هذا الحجر الصحي.